السلام عليكم، اهلا وسهلا. شخباركم؟ لاباس بخير الحمد لله. كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده يا ربي. الحبيب اش كتعاودوا؟ الحمد لله على كل حال. اليوم رجعت معكم مع فيديو جديد، ولكن هذا الفيديو ولا هذا الموضوع يعني كيخص الناس كاملين، نقدروا نقولوا اللي موجودين في اسبانيا. هو كيخص رخصة السياقة، ولكن سواء كانت عندك يعني اكيد غيكون لينا فرض. الا ما كانت عندك غتكون عند راجلك، غيكون عند باك، غتكون عند ماماك ولا شي حاجه مواضيع مهمه صراحه خصنا كاملين بينا نعرفوها ونكونوا على بال. يعني كما كنقولوا قبل ما الانسان حتى يحصل، وفي ديك المومنتو ما كينفعش الندم، لان مواضيع يعني جديه وشويه قصحه. مهم غنتطرق معكم لجميع الامور وبالتفصيل. مهم على اي بالنسبه اول حاجه كنقول الاخوان، يمكن واحد الاخ حمزه ولا المهم عرفتش واش بنت ولا ولد. بالنسبه يعني الف مبروك اللي نجحوا وبزاف صيفطوا لان عندهم امتحانات قريبا. الله يوفقكم والله ينجحكم، وهيدا مع الجميع ان شاء الله اللي عاد بداو يا ربي الحبيب. الله يسهل عليكم جميعا. كيف ما قلت لكم بان هذا الموضوع اليوم شامل صراحه، يعني بارطاجيو الفيديو، غتعم الفائده على الجميع قبل ما يمشي فيها شي واحد. مهم على اي كنتمنى الى عجبكم الفيديو لايك الفيديو وتعليق مشجع كيف ما دائما، واللي باقي ما اشتركش في القناه كنتمنى تهاود نزير السبسكرايب وتضغط عليه وتفعل الجرس. ودابا نبداو الموضوع ديالنا كاملين بينا. مهم بالنسبه للموضوع هذايا كنت سبق لي هضرت معكم عليه، ولكن كيف ما كنقولوا كانت شي الله صدقت عليه، كيف ما كيقولوا يعني السلطه التنفيذيه يعني كانت طرقت لي له. مهم صدقت عليه البارح 17 في شهر 3 يعني 2021. هذا الموضوع ولا مثلا هذا التشديد ديال العقوبات من ناحيه ديال رخصه السياقه، يعني عملوا لها بحال نقولوا مثلا واحد الاصلاح من رخصه السياقه. البارح صدقوا عليه مجلس الوزراء يعني المينيستيريو. مهم يعني هاد التعديل ديال القانون انا قلت لكم من الناحيه اللي غادي نهضر عليها جا في يعني التعديل من ناحيه ديال التليفون. غنهضروا التفصيل كامل شحال يعني المولطه شحال البونتوس وكل شيء. غادي نهضروا على بحال نقولوا مثلا المسائل ديال الامان اللي من بينهم الحزام الامان والكرسي ديال الاطفال. غادي نهضروا على الضوء اللي مثلا الضوء بحال نقولوا مثلا صدقوا عليه ولكن باقي ما خرجش يعني حيز التنفيذ، يعني خصهم يزولوا داك مثلثات الخطر ويعملوا في عوضهم واحد الضوء اللي اسمه اوبي دي 16 يعني 16. وغادي نهضروا كذلك على المساله ديال اللي نفرض الرادار اللي عندهم داك الاجهزه. المهم غادي نهضر معكم بالتفصيل باش تكونوا على بال. هاد المسائل هذه انا قلت لكم صدقوا عليها، وباقي يعني خصهم غير مثلا يكملوا يعني بحال نقولوا يعني يوجدوا داكشي باش تخرج صافي الارض الواقع، والانسان يعني خصو يكون عليها على بال ويكون عارف شنو غادي يقدر يوقع. مهم من ناحيه ديال الهواتف يعني من ناحيه ديال التليفونات فيهم جوج انواع. النوع الاول كيقول لك واخا تكون ما كتستعملش التليفون بصفه نهائيه يعني ماشي في يدك، ولكن الا كان غير خدام يعني انتينا منزله التليفون ديالك شاعل شي فيديو او مثلا كدعمل شي حاجه مهمه كتقيسوش التليفون خدام وانتينا بوحديتك في الطوموبيل، هذه فيها ملطه ديال 200 الاورو و3 ديال النقط اللي غيتنقصوا من رخصه السياقه. صراحه ماشي ساهلين 3 النقط. علاش؟ ربما يقول مثلا الانسان ان يعني ماشي مشكل 3 ولا هذه المشكل ان ديال النقط ملي كيتنقصوا راه ماشي ساهل باش يرجعوا. ما كيرجعوش على شهر ولا شهرين ولا 3 شهور، الاغلبيه كيرجعوا على عام. وعندك الحق ديال 2 نقط تعمل لهم مثلا باش ترجعوا خصك تعمل كورسو، خصهم يعني ينطبقوا على بزاف ديال الشروط باش ترجع غير 2 ديال النقط صافي. يعني ماشي شي حاجه اللي كما كنقولوا سهله. هذه قلنا من ناحيه ديال مثلا الا كنتي غير مخدمه التليفون ما هزه في يدك ما حتى شي حاجه، غير مثلا انت شعله شي فيديو ولا شي حاجه التليفون خدام وانت بوحديتك في الطوموبيل، فيها قلنا 200 الاورو
وفيها 3 ديال النقط اللي غيتنقصوا لك من رخصه السياقه. النوع يعني الثاني هي الا كنتي هزت التليفون في يدك، فهي العقوبه زادوا شددوها اكثر ووصلت حتى يعني يزولوا لك 6 ديال النقط في وقت واحد. يعني غير بمجرد تليفون في يدك، سواء كنتي كتهضر ولا ما كتهضرش ولا اي حاجه، تليفون في يدك كتمشي لك 6 ديال النقط. والغرض هذا الشيء هذا كله من هاد العقوبات اللي كيعملوا هاد التشديد الكثير اللي عملوا، هو ان يعني بحال نقولوا كيطلعوا بان مثلا خصهم في 2030 يكونوا نقصوا مثلا 50% ديال عدد القتلى. لان حنا كنعرفوا من دائما يعني في حال الدروس اللي كنشوفوا دائما كيقول لك من الاسباب الرئيسيه يعني ديال لنفرض الموت هنايا في اسبانيا هي الاكسيدنتيس، يعني كيكون المشاكل ديال الترافيكو. صافي. المهم من الناحيه ديال الهاتف هضرنا عليها. دابا غنشوفوا حزام الامان. يعني الا ما كنتيش مثلا عامل حزام الامان، وركزوا معايا، او لا كنتي عامل حزام الامان وهو بحال نقولوا غير موغل في الكرسي، شحال مره كتجبد هكذا مثلا ثينتورون وغير كتلصقها هكذا في الكرسي، يعني ما معدلاش بالطريقه الصحيحه، وفي نفس الوقت هذيك يعني الكرسي ديال الاطفال، كنقولوا حنا الكرسي ديال الطوموبيل، اكيد الاغلبيه كيعرفوها. الكرسي ديال الطوموبيل ممكن شي واحد لنفرض يقول لك على شحال خصني نبقى انا نستعمل الكرسي ديال الطوموبيل. كنعرفوا ان شحال هادي كانوا كيمشيو بالوزن، دابا ما بقاوش كيمشيو بالوزن، كيمشيو بالطول. يعني الا وصل مثلا الطول 1.35 متر فما فوق، عندهم الحق يعني يجلس عادي بحال اوكوبانتيس اخرين، يعني بحال اشخاص اخرين، ويعمل حزام الامان ديالو عادي. ولكن الا كان اقل من 1.35 متر ضروري خصو الكرسي، وفي نفس الوقت يكون يعني عامل حزام الامان بالطريقه الصحيحه. يعني بحال ديك السيستيم انا قلت لكم غير هكذا وصافي، زعما انا عاملها. الا مشيتي حصلتي، اكيد الا كان الطفل فهو كيخلص الملطه مثلا، الا كان مع البادريس ديالو او لا مثلا مهم مسؤول عليه هو اللي كيخلص الملطه. الا كان لنفرض هما ماشي يعني الطفل كيقصدوا بها مثلا مينوريس، يعني الا كانوا مينوريس اللي كيخلصوا الملطه هما البادريس او لا توتوريس مثلا ديالو، مهم مسؤولين عليهم. اما الا كان لنفرض الشخص كبير اللي مثلا ما عاملش حزام الامان هو اللي كيخلص الملطه. صافي. ومن ناحيه ديال النقط كيمشيو فيها من 3 حتى 4 ديال النقط اللي كيمشيو من رخصه السياقه. هنا واحد النقطه اخرى ديال كشف الرادار. يعني كنعرفوا ان بزاف ديال الخي بي اس اس يعني كيكشفوا لك الرادار. يعني مثلا انت كتكون ماشي كيقول لك هنا في هذه البلاصه هذه كاين الرادار، يعني دعم الاحتياط ديالك وداكشي. من ناحيه هاد كشف الرادار الا لقاوه لك في الطوموبيل، لان هما فيهم انواع، كاين اللي نافرض اللي يكون عندك غير في التليفون، كاين اللي كيكون مانستالي في الطوموبيل. يعني الا لقاوه لك مثلا معدل في الطوموبيل من ناحيه قبل بعد، الى نقولوا غير الى جبروه لك، ركزوا معايا مزيان باش تعرفوا العقوبه شحال صعيبه بزاف. الى جبروا لك هاد كشف الرادار الملطه كتكون 500 ديال الاورو، والنقط 3 ديال النقط اللي كيمشيو لك. حتى كيقول لك ولو انتينا ما كنتيش نستعمل ديك كشف الرادار، بمجرد انه عندك في وسط الطوموبيل واخا ما نستعملوش، عندك ملطه 500 ديال الاورو وعندك 3 ديال النقط كيمشيو لك. تفهمنا؟ وفي نفس الوقت كاين واحد بحال نقولوا مثلا كاين واحد يعني شي حاجه كيعملوها باش واخا كاين الرادار يعني ما كيشبركش بحال نقولوا. صافي. يعني الخدمه ديال الرادار حانتينا كتهرسه بداك مثلا بشي حاجه الا عملتيها، هذه هي اللي مثلا شي حاجه كيانستاليوها مثلا ميكانيكوس ولا مثلا شي شركات اللي خاصين بهذا الشيء هذا كيعملوها لك في الطوموبيل باش واخا دوز الرادار مثلا ما يشبركش في السرعه ولا هذه. قال لك في حالات ما الا مثلا تشبرتي وانت عندك هاد المسائل هادوما، عندك ملطه ديال 6000 الاورو وكيمشيو لك 6 ديال النقط. والاكثر من ذلك ان الميكانيكو او الشركات المختصه اللي عملوا هاد المسائل هادو، يعني هاد الادوات هادو، عندهم الملطه ديال 30,000 الاورو، 30 مليون اللي عندهم ديال الملطه. يعني شي حاجه بحال نقولوا الصراحه
صارمه وبزاف بزاف. وهنايا عاوتانيك المساله اخرى ديال 20 كيلومتر في الساعه اللي كتزاد في كاريتيراس كونفنسيوناليس. ركزوا معايا مزيان باش مثلا ما تخربقوش وتقولوا الناس اللي كيعملوا دابا امتحان غيقول لك ودابا مثلا شنو غادي نعملوا الا جانا في امتحان، واش في كاريتيراس كونفنسيوناليس نزيدوا 20 كيلومتر؟ لا لا نو، دابا باقا الامور كيف ما كانت. داباش يلاه صدقوا على المسائل، يعني صدقوا على القانون. فوقاش مثلا يعني ما غاديش تبقى منين غيوافقوا عليها مثلا صافي كاملين وترجع لينا فريد. ما هذيك اكيد كيعلموا عليها في التلفازات، يعني كيعلموا عليها بلايص كاملين عاد باش كيطبقوها. اذا نتوما بلا ما تخربقوا، لحد الان باقا الامور كيف ما كانت صافي، ولكن خصكم تعملوها ببالكم ان صافي يعني ديك 20 كيلومتر في الكاريتيراس كونفنسيوناليس كنعرفوا بارا اديلانتار. ركزوا مزيان راه ماشي كتزيدها وصافي، لان كاريتيرا كونفنسيونال كنعرفوا عندك الحق تمشي ب90، بارا اديلانتار كتمشي ب110 يعني كتزيد 20. دابا ديك 20 كيلومتر في الساعه خصهم يزولوها، ولكن انا قلت لكم لحد الان واخا وافقوا عليها باقي ما خرجتش بحال نقولوا حيز التنفيذ صافي. مهم هاد 20 كيلومتر في الساعه حتى هما يعني وافقوا بانهم غيزولوها، ولكن باقي ما يعني طبقتش بالضبط. وهنا واحد المساله عاوتاني ديال البيرمي من ناحيه ديال الكوندكتوريس ديال ميركانسياس وداكشي، باش لينافرض كيتاكدوا واش نتينا البيرمي ديالك صحيح، واش البيرمي مثلا كيسمح لك انك تعمل داك الخدمه ولا لا. دابا ما بقاوش مثلا في شحال هادي، دابا ولاو يعني البيرمي بمجرد ما كيصيفطوه بواحد الطريقه يعني الكترونيك هيداك بسرعه كيجاوبوهم. الا جاوبك بواحد السينيال مثلا في الخضر، يعني من ناحيه الا وقفوك بوليسيه ولا هادي، فانت مثلا بيرمي ديالك صالح بواحد السينيال في الحمر، يعني انتنا ما صالحش، يعني داك البيرمي ديالك ما صالحش مثلا داك الخدمه. يعني بحال نقولوا سهلوا المساله باش ما يبقاوش الناس يعني يزيدوا مثلا يغشوا في هذه المسائل ولا شي حاجه، يعني داريه يقدر الانسان يحصل. مهم واخيرا هو اللي قلت لكم هو داك الضوء، واحد الضوء اماريو بحال داك الضوء مثلا اللي كيعملوا بوليسيه هنايا فوق الطوموبيل ديالهم. هذا الضوء اسمه اوبي 16، يعني هذا وافقوا عليه، ولكن كيقول لك غادي يرجع اوبليغاتوريو انك تستعمله في يناير 2026 غيرجع ضروري. هذا الضوء هذا يعني في عود منجا غيجي في عود ديك جوج مثلثات اللي واجب يكونوا مثلا في الطوموبيل. هادو كيقول لك زعما لان بحال نقولوا عملوا واحد يعني الاحصائيات من 2018 ل 2020 كاين 42 شخص اللي مات، يعني السبب ديالو هو انه مثلا غير يفتح الباب باش يخرج الا وقفت له الطوموبيل ولا شي حاجه باش ينزل داك المثلثات. يعني كيكون مثلا المساله ديال الامان كتكون قليله على داكشي. كيقول لك زعما انك تبقى في الطوموبيل ديالك وتعمل غير داك الضوء من فوقي صافي، ولكن باش ترجع يعني واجبه يعني ضروري عليك. انا قلت لكم حتى عاملين حتى 2026 دابا كيحاولوا، هذه غير من ناحيه ديال هذا الضوء. اما المسائل الاخرى اللي قلت لكم يعني قريبا غادي تخرج حيز التنفيذ. مهم كنتمنى نكون فيتكم وما نكونش طولت عليكم. وبالنسبه صراحه هاد بحال نقولوا هاد المواضيع ولا هاد المعلومات يعني ضروريين وبزاف. المساله ديال الضوء يعني لقيت بزاف مثلا ديال التعليقات، مهم الناس يعني شافوها من واحد المنظور اخر. كيقول لك لينا فريد خاصه في النهار، وفعلا داك الضوء يعني ما غاديش يبان، ماشي بحال مثلا المثلث يعني الا كان الانسان واقف وشاعل الضوء مثلا في النهار ما غاديش يبان له. مهم بزاف يعني بحال نقولوا ديال الانتقادات كاينين، ولكن القرار الاخير يعني كيبقى ديالهم. وهذا الشيء اللي كاين، انا خبرتكم بالمسائل الضروريه باش الانسان يكون على بال وياخذ احتياطات ديالو. وانتم اي واحد كيعرف شي واحد مثلا يعني هنايا في اسبانيا كيسوق وهذه يعني يحاول يوصل له الفكره. وهنا كنكون وصلت نهايه الفيديو. دمتم في رعايه الله، الى اللقاء.